Mais عندي vidéo tuto guitare، ماشي tuto كيفاش تلبسوا حوايج. كاين بزاف حوايج اكتشفتهم ملي درت la vidéo تاع التكليخه هذيك. نص الجزائر عندها الجيتاره كيما ديالي، OK، النص الاخر ما فهم والو في la vidéo، c'est bien. والنص الاخر، انا حبيت نكون عندي ثلاثة من صوصات، قالوا لي بلي ما فهموا والو بصح حبوا تكليخه deuxième. جبت لكم تكليخه. Est-ce que ندير النواظر ولا ما نديرش النواظر؟ ما نديرهمش. كنتو تسمعوا في début تاع الفيديو ماشي ضربه. كاين عفسه يسموها ب l'anglais هكا يخلوكم، يقول لك finger style، ما finger بعدين style، style بالعربيه. الجيتاره تاعنا فيها ستة خيوط ويدنا فيها خمسة يدين، donc تلعبوا بخمسة صباعتين وتزيد لهم صباع واحد باش يكفوكم parce que ستة هنا. راني تمسخر. في الجيتاره تستعملوا ربع صباعتين برك. هادو شوفوا هنا، شوفوا هنا، شوفوا هنا. Pinky هذا نساوه، bye bye. عاودوا معايا: المجاعه، المافيا، بوطويل، ما نعرفش ندير هنا، موسوس مسوس، هذه هي بلاصتو، تسمى يلعب غير هنا. بوطويل يدي هذا، والمافيا يدي هذا، نسبة على اسمه مجاعة، تسمى ياكل اكثر من واحد. يدي هنا وهنا وهنا. مجاعة المسوس لازم يقعدوا يلعبوا هكا، donc يلعبوا نفس الوقت. ومن بعد يجيبوا طويل زائد المافيا، واش يديروا؟ شوفوا واش يصرى. Stop. على بالي اللي جاتكم معنا وانا jamais ندير لكم عفسه واعرة. واش نديرو؟ لازم نديرو طريقه من نوع تكليخه اللي هي نلعبوا بهاد زوج، عمو مسوس وعمو بوطويل، نساوهم كيما نسيتو ال pinky. Bye bye. L'exercice درنا بيت، عاودو نديرو غير بزوج كنتعلمو نلعبو منه. راح نسحقو عفسه خيط واحد برك. الجيتاره فيها واحد les points هكا من هنايا، 1 2، هنا يخص واحد، mais bon ماشي يخص، هو ما يجيش normalement، ما يجيش، mais تقدروا نتوما ديروه. Donc de préférence ديروا هنا un point باش تشفاو على ال corde ديالي. صبعنا هذا ولا هذا ولا هذا كيما تحبوا، طوه في السبعة نكرهو منو نزغدوه للخمسة. اذا زدنا كرهنا من الخمسة نروحوا للثلاثه. بعد الثلاثة واش نديرو؟ نديرو زوج. بعد من الزوج نديرو ال zéro. Zéro شنو هي؟ C'est كي نضرب في ال vide هي ال zéro ديالنا. 7 5 3 2 0. فهمتوا؟ حنديرو l'exercice ديالنا وبعدا نلعبو en même temps. واش وريت لكم؟ لا ما درت والو كاع. واش وريت لكم دوكايا؟ جريت شوية وعاودت رجعت، تسمى درت ال aller زائد ال retour. انا فارغة شغل. قبل ما نديرو ال retour تخيلوا بلي la chanson تاعكم هذيك دارت ال aller لازم ندير rond-point، donc حطول في ال zéro. انا لحقنا rond-point او يدور باش يطلع. نديرو ال aller وال retour في الخيط الاول، واش معناتها؟ تما نخبطو هكا. دوكا نديرو ال aller وال retour في تحتها، تما المجاعة يهبط درجه. واش يصرا كي يهبط؟ نولو هكا، من بعد نديرو aller و retour، ومن بعد المجاعة يزيد يهبط درجه. نلعبوها بالتكليخه اللي تعلمناها منا. نقدروا هاد ال même exercice نلعبوه mais طرينغ طرينغ اللي تعلمنا dernière fois. يوها يوها. طرينغ طرينغ الاول نلعبوه هنا، طرينغ طرينغ ال deuxième، bon عمرك واش نديرو؟ Tellement مجاعة راه يلعب خطره في ال 5 وخطره في ال 4، 5 4 5 4، طلع طرينغ طرينغ deuxième 5 4 5 4. قلنا لها علمينا قيطارة كلختنا بزوجة خيوطة وطرينغ طرينغ وطلعوا هبا. اليوم جبدلتلنا عمو بوشكارة، سميتو بوشكارة، سميتوش بوشكارة، مجاعة وموسوس بطويل ومافيا، قالتلنا كل ساهل، كل ختنا كل ختنا كل ختنا. لكم ملي اذا وفقت اذا لحقت هاد la vidéo 10,000 j'aime pendant cette semaine نولي ندير لكم tuto guitare chaque 3 semaines maximum. D'accord لكم، salut. شوفوا ال cover تاني اللي حبيتو، ما باليش تقدروا ولا ما درتوش abonner تابونيو. المهم هذا ما كان، تقدروا تكيتيو la vidéo، والله غير تقدروا تكيتيو la vidéo، je vous jure والله.